بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يقول الله عز وجل في سورة الكهف: المال والبنون زينة الحياة الدنيا والباقيات الصالحات خير عند ربك ثوابا وخير أملا. المال والبنون، المال والبنون مما يتزين به الإنسان، والزينة على أنواع: زينة في داخل الإنسان، زينة نفسية، زينة الدين، زينة العلم، زينة الإيمان، زينة الإحسان، زينة الأخلاق. وربما تكون الزينة زينة بدنية كالقوة والصحة وما شابه، وقد تكون زينة خارجية كتلك التي يذكرها القرآن في سورة الكهف: المال، البنون، الجاه، زينة خارجية. وكل هذه الأنواع من الزينة التي تحفظ الإنسان عما يشينه، عما يكون قبيحا في حقه بشكل أو بآخر. فالمال على سبيل المثال يزين الإنسان ويحفظ ماء وجه الإنسان من أن يكون بحاجة أو بفقر أو بشيء من التذلل لغيره من البشر نظرا لفقده لذلك المال أو لقلة ذات يده. كذلك الأمر في الأشياء الأخرى. ولكن الملفت للنظر تلك المقارنة الواضحة في الآية: المال والبنون زينة الحياة الدنيا والباقيات الصالحات خير عند ربك ثوابا وخير أملا. هذه الموازنة الفعلية. والباقيات الصالحات فسرها البعض من المفسرين بأنها التسبيح والتهليل، كلمات الذكر. والحقيقة أن المعنى الأعم أنها كل عبادة يراد بها وجه الله سبحانه وتعالى، أن تتقرب بها لله. وتأملوا في الآية، في التعبير، في الكلمة، ما قال الأعمال الصالحات، قال والباقيات الصالحات. حين جاء على ذكر المال والبنون قال زينة الحياة الدنيا، ولكن حين تكلم عن الباقيات الصالحات استعمل القرآن العظيم كلمة باقيات، شيء يبقى. ما جاء بكلمة عبادات ولا جاء بكلمة أعمال ولا أقوال، قال باقيات. لماذا؟ لأن لا المال مهما كثر أو زاد، ولا البنون مهما زادوا، مهما كان لهم من عدد أو من منعة أو ما شابه، لن يبقى معنا شيء من هذا كله، من كل هذا، لا من المال ولا من البنين ولا من أي شيء من متاع الدنيا فعلا ومن زينتها. إذن ما الذي يبقى؟ ما هي المحصلة التي أخذها معي في نهاية المطاف؟ العبادات، الأعمال الصالحات التي أتقرب بها لوجه الله سبحانه. والمال والبنون إما أن تكون وسائل تعينني على بلوغ تلك الأعمال الصالحة، وإما أن تكون على العكس من ذلك تماما. ولنا وقفات بإذن الله حول المال وكذلك الأبناء في حياتنا، لأننا في كثير من الأحيان نشغل بتلك الزينة التي سماها القرآن زينة، نشغل بتلك الزينة عن الأصل. الزينة ما يتزين به الإنسان، ما يتجمل به، ما يتكمل به. ولكن ثمة هناك أشياء أصلية ضرورية حاجية في الإنسان لا ينبغي أبدا أن يغفل عنها. القرآن في إجراء تلك الموازنة أراد أن يعلمنا أننا في حياتنا لا ينبغي أن ننشغل بتلك الزينة عن الأصل، عن الحاجة، عن الضروري، عن الأساسي في حياتنا. الكماليات لا تغني مطلقا، ولا ينبغي أن تحل بالمرتبة الأولى قبل الأساسيات. الأساسيات في حياتي هي الباقيات الصالحات، الأعمال الصالحة التي جعلها الله عز وجل خير عند ربك ثوابا وخير أملا. كلنا يحب أن يؤمل شيئا، كلنا يتمنى ويتأمل شيئا،
ولكن ما هو الشيء الرصيد الحقيقي الذي بالفعل يصل بك إلى هذه المرحلة؟ الباقيات الصالحات. فإذا لا ينبغي للعاقل أن يشغل بتلك الزينة عن الأساسيات، أن يشغل بجمعها وتحصيلها والحفاظ عليها ومنعها وما شابه وكل التفاصيل التي استغرقتنا في الحياة عن الأساسيات. وربما يقول قائل: وهل يعني ذلك أن الإنسان يقضي كل الحياة وساعات النهار والليل في عبادة متواصلة؟ أبدا. القرآن كتاب يعلم الإنسان العمل في الحياة. القرآن كتاب أسس لحياة الإنسان بإعمارها، إعمار الحياة على الأرض بالتحضر بإقامة ذلك البنيان العظيم الذي أراد الله سبحانه أن تعمر به الأرض. القرآن أراد أن يستدرك الإنسان على نفسه فيستخرج كل الطاقات الكامنة في داخله ويوظفها لأجل ذلك التعمير والإصلاح والبعد عن التخريب والفساد والإفساد بكل أشكاله وصوره وألوانه. ولكن القرآن في كل هذا، القرآن في كل تلك الجزئيات يريد أن يقيمني على الميزان الحق العدل، أن تأتي الأساسيات بالمرحلة الأولى قبل الزينة والكماليات. لا تستغرقني الحياة بتفاصيلها عن الباقي، عن الأعمال، عن الوظيفة الأساسية. المال مجرد عارية، مجرد وسيلة. حين يتحول ذلك المال إلى غاية في الحياة تنقلب الموازين. حين يصبح غاية للإنسان، كل الغاية للبشر أن يجمع المال وأن يزيد في تلك الإرادات دون تفكر، دون تبصر في كيفية الحصول عليها، في كيفية إنفاقها، في كيفية التصرف بها، تستغرقه هذه الجزئيات. هذا معنى أن يتحول المال هنا من وسيلة إلى غاية. والخطورة الكامنة في تحول المال من الوسيلة إلى الغاية أنه بعد فترة بسيطة من الزمن قد يتحول دون أن يشعر الإنسان بذلك إلى إله يعبد، إله يأمر فيطاع. يتصرف الإنسان وفق فقط النظر لذلك المال عطاء أو منعا. المهم أصبح عنده الوجهة التي يتوجه إليها هو ذلك المال. صحيح كلنا ينكر في بعض الأحيان عند مواجهتنا بهذه القضية أننا لا تستغرقنا الماديات ولا كذا، ولكن الواقع الذي نعيش يشهد بأشياء تخالف هذه الشهادة لأنفسنا. ليست المسألة أن تشهد لنفسك أو تشهد عليها، الأهم من هذا وذاك الصدق مع النفس، الوقفة الحقيقية مع النفس التي تأتيني بها هذه الآية. يا ترى هل المال والبنون في حياتنا احتل مرتبة أعلى من الباقيات الصالحات، أم أن الباقيات الصالحات تأتي أولا؟ عدل المسار، صحح ترتيب الأولويات. الأولوية الأولى والأهم ينبغي أن تكون للباقيات الصالحات، وكل الأشياء الأخرى إنما هي وسائل، أدوات، آليات لتحقيق تلك الغاية وخدمتها، لتحقيق الأولوية في حياتي وآخرتي. الباقيات الصالحات اجعل من المال، اجعل من الأرصدة المتعددة في البنوك أو كانت محدودة، لا يهم، اجعل كل ما تملك موظفا لخدمة الباقيات الصالحات. استعمل ذلك، فهذا أعظم نوع من أنواع الاستثمارات طويلة الأمد، الاستثمارات الباقية، التجارة التي لا تبور، والتي سنتحدث عنها بإذن الله في لقاء قريب. نلقاكم بإذن الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.